اللي هتشوفوه ده لا ليه دعوه بالدين ولا بالاسلام ولا بالسنه. اتفرجوا. يا نهار ابيض يا جدعان، يلا يا جدعان. من ورا على الاول، ورا. سامع، تعالى هنا. ما تذبحها وخلاص يا حاج. ما ينفعش، ما يقدرش. يا جدعان اللي احنا فيه ده. هو يقعد يشتغل لحد ما ينزل على الأرض. على هنا عم احمد. ارجعوا ورا يا جدعان، انتوا هو يا جدعان، ما ينفعش كده. انا بتكلم عن الناس. بس خلاص، يا لهوي. احنا عارفين اللي حصل يا عم، حرام ولا حل بتاعنا. حرام وحرام. طبعا الناس دي المفروض تتحاسب على اللي هي بتعمله ده، لان انت اولا عجزت الضحيه، وده لا يجوز ان انت تضحي بحاجه فيها اعاقه وانت بوظتها. ده اول حاجه. الحاجه الثانيه، فين الرحمه في اللي انت بتعمله؟ فين الرحمه؟ انت مش عشان هتضحي او هتذبحه تفضل تعذب فيه اكتر من نص ساعه قبل ما تذبحه. ليه؟ الناس دي المفروض تتجاب وتتحاسب، المفروض الناس دي تتحاسب على اللي هي بتعمله، عشان حرام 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 اللي بيحصل ده.